الجبهة الوحدية وبقلب متين. انا هنا اسد المنطقة دي وتشهد لي سنين. انا قلت عملت اللي عليا يا ابو مخ الدين، يا ابو مخ الدين. ده انذار، ده مش شايف حد حواليا، هو انتو مين؟ خط احمر وبقولها الميه واديكوا سامعين. واقف على الجبهه الوحديه وبقلب متين. انا هنا اسد المنطقه دي وتشهد لي سنين. انا قلت عملت اللي عليا يا ابو مخ تخين، يا ابو مخ تخين. لو وهمك سقف وهتجرب هتشيل الطين. اسأل اللي قبلك هنا جرب 73. انا صيتي مسمع وملعلع، اصحوا يا نايمين. من اول لقطة هتتخلع هتشوفها جحيم. وانا هفضل هنا ملك القارة واليوم الدين، واليوم الدين. نسور النيل وابتدائية رجالة وشجعان. دي القاعدة بتكبر وبتجهز كده في السودان. لازم تسمع كل كلامي هجيبك عريان. وساعتها هتركع قدامي تبكي وتتهان. انا عمري ما حد جه عليا وعاشها سليم، عشان انا على طول سالك النية. افهم يا بهيم، واقف على الجبهة الوحدية وبقلب متين. انا هنا اسد المنطقة دي وتشهد لي سنين. خط احمر وبقولها المية واديكوا سامعين. واقف على الجبهة الوحدية وبقلب متين. نسور النيل وابتدائية رجالة وشجعان. دي القاعدة بتكبر وبتجهز كده في السودان. لازم تسمع كل كلامي هجيبك عريان، هجيبك عريان، هجيبك عريان، هجيبك عريان، هجيبك عريان، هجيبك عريان، هجيبك عريان.